كله كده تمام كده تمام. احنا بقالنا فتره ما بنتصورش، بس يعني ايه، حاول بقى نرجع للتارجت تاني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا بكم في حلقه جديده من برنامج الخش. ايها الساده، ايها المشاهدين، يا ترى عمرك حسيت بعمرك؟ يعني مش مثلا عدد السنين اللي انت عشتها، لا، عمرك الحقيقي. عارف اللحظه دي اللي بتقعد فيها على السرير وتفتح موبايلك وتقول في نفسك كده انا همسكه دقيقتين قبل ما انام بس، فتلاقي فجاه الساعه بقت 3 الفجر وبتكون انت بتتفرج على فيديوهات قطط بتلعب بالليزر. يا اخي ايه التفاهه اللي انت فيها دي يا اخي؟ اهو ده بقى نجم العمر، والعمر ده بقى بيتسحب دقيقه ورا دقيقه، ساعه ورا ساعه، وانت مش واخد بالك خالص. العمر يا صديقي مش اللي مكتوب في البطاقه، العمر الحقيقي هو الوقت اللي استغليته. الزمن حاجه غريبه جدا. ألبرت اينشتاين قال لك ان الوقت مش مطلق، الوقت نسبي. يعني ايه بقى اعمل خشت الكلام دوت؟ يعني ممكن ساعتك تمشي اسرع من ساعتي وساعتي ابطا من ساعتك، حسب المكان اللي واقف فيه والسرعه اللي ماشي بيها. لكن رغم النسبيه كلنا عندنا نفس الاحساس، هو ان العمر بيجري. يعني انت لو رحت سالت اي حد كبير في السن تقول له يا عم الحاج هو الزمن عدى ازاي، هيقول لك زي لمح البصر، لان العقل البشري بيقيس الوقت بشكل نسبي برضه. يعني وانت طفل الشتاء ده بيكون طويل قوي، لكن وانت كبير الشتاء يعدي في رمشه عين. والسبب الدماغ لما بتشوف تفاصيل جديده بيسجل لحظه طويله، واحنا اطفال كل حاجه جديده، لكن واحنا كبار الايام بتتشابه. لو جيت خدتك للتاريخ، الاسكندر الاكبر مثلا وهو عنده 32 سنه كان حاكم نص العالم. ازاي؟ استغل وقته. اما ناس تانية عاشت 80 و90 سنه وما عملوش حاجه تتسجل في سطر واحد من كتاب التاريخ، وده اللي بيخلي اسم الشخص يفضل مخلد في كتب التاريخ دايما. انما ازاي بقى قسم وقته؟ عندك حتى في الحضاره الاسلاميه الامام النووي مات وهو عنده 45 سنه بس، ومع ذلك كتب كتب لسه بتدرس لحد النهارده. يعني الموضوع يا باشا مش قد ايه عشت، لكن ازاي عشت. علماء النفس بيقولوا ان الانسان في المتوسط بيقضي 6 سنين من عمره على السوشيال ميديا، وحوالي 26 سنه من حياته في النوم، و7 سنين ونص اكل. فاضل ايه؟ العمر زي المرتب بيتبخر في تفاصيل صغيره، ولو ما عملتش ميزانيه وقت هتلاقي نفسك مفلس من غير ما تحس. وعشان كده في علم النفس في حاجه اسمها بروكراستينيشن، الا وهي التسويف. وده اللي هو دايما تقول ان انا هبدا بكره، لكن بكره عمر ما بيجي. يعني مثلا جسمك نفسه عباره عن معمل فيه خليه بتموت كل ثانيه وخليه جديده بتتولد مكانها. يعني انت كل يوم بتتجدد بس مش هتلاحظ. ولو العمر هو عدد التفاعلات اللي بتحصل جواك، يبقى فعليا انت عباره عن تجربه كيميائيه ماشيه على رجلين، والتجربه دي مدتها محدوده. والسؤال هنا ليك انت، هل هتستغلها ولا هتسيبها تضيع؟ الفيلسوف الروماني سينيكا كتب كتاب اسمه قصر الحياه، وبيقول فيه الحياه مش قصيره، احنا اللي بنضيعها. تخيل انت لو كل يوم عندك 86400 جنيه في حسابك، وفي اخر اليوم الفلوس بتتمسح وما ينفعش تسيبها لليوم اللي بعده، هتعمل ايه؟ هتصرف كل مليم؟ بالظبط، ده بالظبط اللي بيحصل معانا. عندنا 86400 ثانيه كل يوم، ولو ضاعوا مش هيرجعوا. فاكر وانت صغير لما كنت في المدرسه، لما كنت بتقول خلاص انا اول ما ادخل الجامعه هعيش حياتي، وبعد الجامعه قلت اما اشتغل، وبعد الشغل قلت اما اتجوز، وبعد الجواز قلت اما ارتاح، وفجاه العمر خلص. الوقت مش هيستناك لما تكون جاهز، الوقت هيتحرك غصب عنك. بص يا صديقي، العمر مش ساحه انتظار، مش اوضه جانبيه نستنى فيها ان الحياه الحقيقيه انها تبدا. انت اوريدي جوه الحياه، انت في الماتش من اول دقيقه، والصفاره بتقرب كل ثانيه. الفرق الوحيد بين الناجح والضايع ان الاول استغل وقته والتاني سابه يتسرب من بين ايديه. فكر فيها كده، لو عمرك كتاب وانت الكاتب، كل يوم صفحه وكل ساعه جمله، هتلاقي نفسك بتكتب قصه تستحق انها تتحكي للعالم كله. ولا مش هتعمل كده وتسيب الورقه فاضيه؟ ولو سالوك في يوم ايه عمرك الحقيقي، قول لهم مش اللي مكتوب في البطاقه، عمري هو اللي قضيته في انجاز، في حب، في علم، في خير. لان الوقت يا صديقي مش بيتسحب منك، الوقت هو انت. عشان الوقت ما يجريش منك اعمل شير وسبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. اعمل كومنت كده ريز كده، قول لنا ايه رايك. الكومنت بتاعك ده هيدينا دافع، خلي بالك. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله.